طبية متميزة ومتكاملة، يعني المريض بيكشف ويعمل فحوصات وكمان العملية في زيارة واحدة. كمان مركزنا رائد في علاج الشخير ومشاكله، وتشخيص الشخير وعلاجه بيحتاج فحوصات دقيقة. عشان كده المركز مجهز بأحدث المناظير الخاصة بالشخير والجيوب الأنفية والحنجرة، سواء كانت ريجيد أو فليكسبل، والمريض بيقدر يشوف مشكلته على السكرين، سواء كانت لحمية، سواء كانت حاجز أنفي، سواء كان سقف حلق، وبياخد تقرير كامل ومصور بحالته. بالإضافة لكده مركزنا بيقدم فحوصات سمع كاملة للأطفال والكبار، ولدقة النتائج الفحص بيتعمل داخل حجرة سمع معزولة، وكمان فحوصات ضغط الودن الخاصة بالأطفال بتتم بالكمبيوتر، وكمان النتائج بياخدها في نفس اللحظة اللي بيعمل بيها الفحوصات. كمان المركز فيه قسم خاص لسماعات الودن لضعاف السمع. متواجد في مركزنا أحدث أجهزة الليزر العلاجي لعلاج حالات العصب السابع، طنين الودن والدوار. كمان متواجد أجهزة الراديو فريكونسي اللي هي التردد الحراري اللي بنستخدمها في عمليات الأنف والحلق بتخدير موضعي وفي دقائق صغيرة. مركزنا سباق في فكرة الكشف والفحص والعلاج في زيارة واحدة، عشان كده طرق علاجنا كمان مواكبة لأحدث تكنولوجيا في العالم، وهو تكنولوجيا الكوبليشن، وده طفرة في عالم الأنف والأذن والشخير. بالكوبليشن بنودع طرق استئصال اللوز القديمة زي الكي والخياطة والغرز وكمان الليزر، واللي كان بيصاحبها آلام ونزيف ومضاعفات. يعني الطفل بعد العملية على طول مش هيحس بألم، وهياكل وهيلعب وهيسافر. كمان الكوبليشن لعمليات الشخير وغضاريف الأنف وتجميل سقف الحلق واللهاه تحت تخدير موضعي بدون ألم وبدون نزيف وبدون تخدير وبدون قعاد في مستشفى وتضييع وقت وفلوس. كمان بيشرف مركزنا بالتواصل مع المرضى من داخل وخارج مصر، بحيث هيكون الكشف والفحوصات والعملية في نفس اليوم. وده كله مش هتلاقوه إلا في مركزنا، مركز علاج الشخير دكتور هشام إبراهيم. اتكلمنا على الشخير ومشاكله على الضغط والسكر والقلب، اتكلمنا الشخير ومشاكله على الحياة الزوجية وعلى العمل. لكن لما تبقى توصل ان الصوت العالي للشخير يطفش الزوجة ويطفش الأولاد ويطفش الجيران ويطفش الموظفين ويطفش حياة هذا الشخص اللي بيطلع صوت وهو نايم، يبقى شكلها عامل ازاي؟ أنا الحقيقة معايا النهاردة حالة من الحالات اللي بنسميها ريكورد في عالم الطب، بمعنى ان هو عمل الشخير ومشاكله كانت متعددة كتير جدا. انا عايز اسمع النهاردة من ضيفي ومن المريض بتاعي اللي عملنا له عملية من 3-4 سنين، مشاكل الشخير عنده كان شكلها عامل ازاي، الاعراض ايه. معنا حاج نجاح، ازيك؟ ازيك يا باشا؟ منورنا النهارده. الحمد لله يا دكتور. الله يرحمه. كم سنة؟ 48 سنة. 48 سنة. انت كنت بتشخر؟ كانت الناس زهقانة مني. الناس زهقانة منك؟ زهقانة مني. ازاي؟ ده حضرتك يعني انا كنت بنام وانا قاعد كده ما اعرفش انام، احط جنب الارض ما اعرفش الناس كانت بصراحة بتستغاث بان انا اقعد في الشارع. ليه؟ من الشخير. الناس بتستغيث في الشارع. في الشارع منك؟ وانت جوه البيت؟ كنت بقى اهل بيتي يعني بصراحة ما كنتش بيطيقوا خالص. اهل بيتك زوجتك واولادك كانوا بايه؟ بصراحة انا اهل بيتي كانوا بيستغيثوا مني. يستغيثوا منك؟ بيستغيثوا مني من التشخير بتاع حضرتك. يعني كان بيطلعوا يناموا فوق، انا اطلع انام فوق. يا يناموا في اوضه لوحديهم ويقفلوا الباب عشان الصوت والحياه دي، يا اما انا اخش انام واقفل على نفسي. للدرجه دي؟ والله. ما كانوش بيناموا؟ ما كانوش بيناموا بالليل. كل شويه اعدل رقبتك، كل شويه اصحى اتعدل، ما فيش 5 دقايق اتعدل، 5 دقايق اتعدل، 5 دقايق اتعدل. انا عن نفسي يعني والله يا دكتور انا كنت بتضايق من ايه؟ بتضايق عشان هم مش عارفين يناموا، وبتضايق على نفسي ان انا عاوز انام ومش عارف انام. والشخير كان مضايق حد تاني غير زوجتك بتوع وولادك؟ الشارع حضرتك. شارع مين يا عم نجاح؟
والله بتوع الشارع ده ازاي؟ بتوع الشارع، لا مؤاخذة معلش، الجيران اللي يعني حواليا. جيرانك والناس اللي ماشيه في الشارع؟ والله. ازاي؟ يعني بالليل مره واحده ماشي حوالي الساعه 12 كنت انا نايم، بشقه كده اتخضت من التشهيره. قال ده في عفريت في الشارع ولا اي حاجه. والله يا دكتور. يعني انت عايز تقول ان الناس الجيران اللي في الشارع والناس اللي ماشيه في الشارع كانوا بيستغيثوا بصراحه رقيين كمان كانوا يعني خدوا ان انت الشخير اللي جوه ده شغال على طول؟ لغايه ما قلت لهم يا جماعه والله انا رحت المستشفى عندنا وكشفت وعملت، الدكتور قال لي مفيش حل. يعني انت رحت كشفت وقالوا لك مالكش حل ومالكش عمليه؟ مالكش عمليه. ودكتور التخدير قال لي مالكش تقدير عندي. مالكش تقدير ما عندي؟ ينفعش تقدير فيك. يعني انت دلوقتي يا عم نجاح البيت مش منيمه، الشارع مش منيمه، والشغل زمايلي مش مريحين معاك. والشغل يا انت يا احنا في الشغل. يعني انت يا انت يا احنا، يعني انت يا انت الشهر ورديه ثالثه، احنا الشهر ورديه ثالثه. يعني هو يعني الشغل، يعني الشغل كله والورديه كلها يا انت يا هم مش قادرين يستحملوا. حضرتك احنا عندنا في المحطه هي اوضه واحده اللي بننام فيها. هنناموا فين؟ ما كنتش بتنيمه؟ هو زميلي بصراحه كان بصراحه الله يكرمه كان بيقبض بره طول الليل من صوت شخيرك؟ من صوت الشغير. انت كنت عايز اي حل؟ اي حل. كنت بص لو بقول لي ان احنا هنقطعه زورك ده ونسيت لك الحته اللحميه اللي جوه الحيه اللي جوه تقول لهم امين. ولما جيت لي عملنا ايه بقى؟ بصراحه الله يبارك لك، يعني بصراحه يعني انا مش ناسيلك الدين بتاعك والله. انت فاكر يا عم نجاح عملنا عمليه ايه؟ فاكر يا دكتور، انا حادي لسه بصراحه يعني عملنا سك حلق ولحميه ولوز. ما خفتش وانت عندك 48 سنه ان احنا نعمل العمليه دي؟ والله يا دكتور انا ما خفتش، لان انا كنت اي حاجه تريحني انا ما كنتش خايف. اتحسنت بعد العمليه يا عم نجاح؟ الحمد لله رب العالمين. ايه اللي اتحسن فيك؟ جسمي جسمك بحاله. يعني ايه؟ بقيت رياضي. انت بتتكلم بجد؟ والله بقيت بمشي. يعني الاول ما كنت حضرتك ما كنتش بمشي، امشي ممكن 500 متر وتلاقيني هاج اقعد مرتين ثلاثه. لا الوقت الحمد لله بمشي. دلوقتي بتمشي بعد عجلة. العمليه؟ وبركب عجله. وبتركب عجله؟ الحمد لله رب العالمين. احنا مش عايزين نحسدك على فكره. لا. طب والشخير بقى؟ لا الحمد لله رب العالمين. ما بقاش فيه شخير؟ لا الحمد لله. لا احكي لي، يعني ايه ما بقاش فيه شخير؟ يعني بيتك شكله عامل ازاي؟ هو البيت بصراحه مرتاحين. هو اي نعم. لغيت الدور اللي فوق؟ لا ما خلاص بقى الدور اللي فوق الحاجه قاعده فيه وانا بقى خلاص بقى مش كده؟ والولاد؟ والولاد قاعدين معايا برضه. طب بالله عليك الشارع بقى قالوا لك ايه لما ما بقاش فيه شخير؟ هو بصراحه يعني كذا مره يجوا ما الحاج فين؟ يا جماعه الحاج نايم، ما احنا مش سامعين شخير ولا اي حاجه. انت بتتكلم بجد؟ والله العظيم يعني بصراحه الحمد لله. بقيت تقول لهم ايه؟ يا جماعه ده انا عملت عمليه والحمد لله. والله قلت لهم والله عملت العمليه والحمد لله. الله يبارك له الدكتور هشام ابراهيم بصراحه. الله يبارك له. ده انت كنت مونس الشارع كله يا عم نجاح. لا ده الشارع حضرتك كان كله بينام على حس هنا. ازاي؟ ما هو حضرتك معلش التشخير كله بقى ايه بيجي بالليل. معروفه بقى ان ايه الحاج نجاح خلاص. شغال. شغال بقى ايه معلش لو حرامي يخش الشارع مش هيخش. عشان الشخير شغال. الحرامي مش هيخش عشان الشخير شغال؟ يعني انت عايز تقول انت سرقت بعد ما عملت العمليه؟ لا. بصراحه يا دكتور الله يكرمك، يعني بصراحه الفضل يرجع لربنا ثم ليك، يعني الله يبارك. انت تنصح بيه اي حد يعني عنده نص الشخير بتاعه؟ والله انا انصح اي حد عنده نص الشخير او عنده نص الحقيقه اللي كانت عندي بصراحه، يعني يتجه للدكتور هشام ابراهيم ويروح. ما يخافش يعمل عمليه؟ لا ما يخافش. كان في نزيف بعد العمليه؟ كان في وجع؟ كان في الم؟ كان في تعب؟ لا تعب، بس تعب عن تعب يا دكتور يفرق حضرتك. يعني تعب عن تعب، يعني معلش تعب اسبوع ولا تعب السنين بحالها. انت حسبتها صح؟ يعني الحمد لله رب العالمين. الحمد يعني لله. حسبتها ان انا ايه قلت لا اتعب شهر. بقالك كام سنه عامل عمليه؟ انا بقالي سنه ونص. سنه ونص بالظبط. ما قلتش يا ريتني ما كنت عملتها؟ لا والله بقول يا ريت كنت عملتها من زمان كمان. الحمد لله على سلامتك يا عم نجاح. انا مبسوط ان انت بقيت كويس، ومبسوط ان انت انا مبسوط بحضرتك ان انا يعني قابلتك النهارده. بصراحه دي فرصه يعني بالنسبه لي، يعني بصراحه مش هتعوض تاني. نورتنا، والحمد لله على سلامتك. الله يبارك لك. الحمد لله على سلامتك. الله يبارك لك يا دكتور.